الشو الشو راح فيها. شايفتك كتير مبسوط. لك ماني مبسوط، ماني مبسوط، بس مرض هاد ما بيمزح معه، يعني الواحد بيروح وبيروح غيره. الله يساعدهم عليك. شو قلتي؟ الله يساعدهم عليك. ولادي بقى راسك تكسروها، ما تحاوني، روحي من هون يلا العنقلة، يلا عم بعيوني عيونك قصص صحي. ما ناقص غير تردي في وشي.